الشنطه الجلد دي بقالها سنين كتيره جدا، وصاحبتها حبت ترسم عليها عشان تلبسها، ورسمنا عليه نفرتيتي، وخدنا بقى من كتاب الفن المصري القديم حبه حاجات عشان تبان اكنها من العصر بتاعهم، وكده بقى هتبقى جامده جدا. تعالوا بقى نشوف التفاصيل. هنبتدي بقى نحط زهره اللوتس ونفرتيتي، يلا بينا اهو. لازم طبعا نحط طبقه بيضاء عشان التفاصيل بتاعه الرسم تكون باينه اكتر وظاهره، عشان اللون الاسود مش هيبين. ورسمنا نفرتيتي دي اول حاجه رسمناها. يلا بينا بقى الجزء الثاني. هوب، ايه ده؟ ايه ده؟ انا مش مصدق الحلاوه والجمال ده بجد. ايه ده؟ ارسم بقى نفرتيتي التانية، بس الفرق بقى ان ديت معاها قطة. تعالوا نعمل التفاصيل بتاعتها ونشوف هتطلع عاملة ازاي. واخيرا خلصنا. تفتكر يا مصطفى هتعجب صاحبتها؟ ان شاء الله تعجبني. طبعا مش لازم نسلم الاوردر الا لما نصوره، فهنروح المتحف القومي للحضاره. الدنيا حار والدنيا صعبه، وصورناهم بقى كام الصوره الجامدين دي بجد. اول ما دخلنا المتحف بالشنطه دي قلبت الدنيا هناك بجد. كل الناس بقت بتسال عليها انتوا جايبينها منين، مع ان احنا اللي راسمين عليها بس. يلا بقى، سلام.